ما رضيتش أخذلكم، قُلت يالّا هي كده بايظة يعني، فمش مشكلة بقى لنا كتير ما بنقولش طاقات الهاربين، نيجي على نفسنا شوية ونقول طاقة الهارب التاني، طاقته قوية أوي، فقُلت لازم أطلع أقولها. آآ يا ريت كل اللي موجود أو يوصل له إشعار يدخل يعمل لايك، واللي ما اشتركش في القناة يشترك في القناة. ونبتدي نقول طاقة أبو الهول. قُلت ما ينفعش أنام، أنا لقيتها الساعة 02:00 صباحًا يعني بتوقيت مصر، بس قُلت مش مشكلة، اللي مش هيقدر يشوف الlive دلوقتي هيلاقيه موجود على القناة، يقدر يشوفه في أي وقت. صباح الورد عليكم. نبتدي في طاقة الهارب. طبعًا الكل لمّا يشوف العنوان هيستغرب جدًا، إيه؟ خير؟ أبو الهول حزين عشاننا وعايز يحتوينا؟ وإيه السبب يعني؟ حزين ليه يعني؟ إحنا بنحبي في الأرض والّا إيه؟ إيه اللي بيحصل؟ بعضًا من المطاردين بيعدّوا بأزمة، مش الكل، ممكن ما تكونش أزمة قوية، ممكن ما يكونش في أزمة، ولكن أنت من جواك آآ في حاجات كتير أوي شغّالة في دماغك أو في حاجات كتير بتعدّي بيها الفترة دي. آآ حاسس بيك جدًا، الشخص ده بيراقبك بطريقة رهيبة جدًا. آمم آآ ف ف على فكرة أنت بتحس بده أوي، تحس جدًا إن الشخص ده عايز يقرّب منّك، في التوقيت ده بتحس إن هو عايز يقرّب منّك أوي، أنت ممكن تستغرب تقول خير اللهم اجعله خير، يعني أنا ليه حاسس الإحساس ده؟ يا ترى هو إحساس وهمي والّا إحساس حقيقي؟ يعني أنت بتتساءل ما بينك وما بين نَفْسك أنا ليه حاسس بكده؟ هل هو فعلًا إحساسي صح والّا غلط؟ ليه الشخص ده حاسس بكده؟ بالفعل وأنا هاقول لك إيه الأسباب. من عنده هو كمان، الشخص ده شايف إن أنت بتعدّي بحاجة هو كان معدّي بيها قبل كده، الله أعلم هي إيه، ولكن كل واحد فيكم بيبقى عارف إيه اللي هو موجود فيه أو إيه اللي كان موجود فيه، الشيء اللي أنت اتوجدت فيه ده أو كنت موجود فيه، هو بما إنه بيراقبك فهو عدّى بيه، عارف قد إيه الشيء ده مؤلم، عارف إن الشيء ده قد إيه مُتعب، عارف حياتك ماشية إزاي، عاملة إزاي، حاسس إن بالمسؤولية تجاهك، نِفْسه يحتويك، مش عارف يقرّب إزاي، مش عارف يعمل إيه، لإنه شايف لو هو حاول يعمل كده هو مش عارف إيه رَد فعلك، مش عارف إيه اللي ممكن تعمله، ممكن تشوفه إزاي، شايف طول ما هو بعيد، شايف طول ما هو حاطط نَفْسه في مكانة معيّنة، فهو محافظ على نَفْسه من تفكيرك أو من إن هو يقعد يفكّر يا ترى قال إيه عليّا، ممكن ما يقولهاش في وشّي، يا ترى هو بيفكّر فيّا إيه، يعني لو خَد خطوة تجاهك. فالموضوع مُتعب بالنسبة له من إنه عايز يقرّب وفي نفس الوقت هو مش قادر يقرّب، لكن الموضوع خلاص قتله يعني بجد يعني. آآ أعمل إيه؟ بيحاول ياخُد قرار إن هو يقرّب واللي يحصل يحصل. ما فيش وضوح أبدًا في الطاقة، سواء الشخص ده فعلًا هيقرّب على أرض الواقع والّا لأ، ولكن طاقيًا فعلًا الشخص ده ما بيعدّيش وقت إلا لمّا بيفكّر فيك، بيراقبك جدًا، لإنه يعلم أنت بتعدّي بإيه أو عايش في إيه، حاطط عليك عيون رهيبة جدًا. آآ حاسس بنوع من أنواع تأنيب الضمير، إن هو سابك للحياة، شايف إن أنت كنت طفل، كنت المفروض كان المفروض يكون مرشد ليك أو يعرّفك أو يعلّمك، لكن هو زي ما يكون انساق وراء آآ وراء آمم
كبريائه والتعالي اللي عنده، الإيجو اللي عنده، كان متحكم فيه أكتر من الروحانيات. فكان ما مشاش بالطريقة السليمة اللي المفروض كان يمشي بيها معاك. فدي أكتر حاجة بتحسسه بتأنيب الضمير أكتر حاجة. وعلى فكرة إحساسه بتأنيب الضمير مع الشخص ده يعني حاجة غريبة، يعني أنت أصلًا عمرك ما هتصدّقها، إيه! الشخص ده بيحس بتأنيب ضمير! الشخص ده عنده حنيّة، لعلمك الشخص ده أحَن شخص في الدنيا، أصلًا عارفة إن ما حدش هيصدّقني، لكن أنتم عارفين إن أنا عمري ما كدبت عليكم في حاجة، دي حقيقة، ولكن هو واخد قناع القوة، واخد قناع أنا الأسد المغوار، أنا كذا. موضوع القناع ده تعبه خلاص يعني، عايز ياخد نَفَسه وعايز يتنفّس، أنا مقيّد نَفْسي ليه؟ الله أنا عايز أتحرّر بقى. على فكرة فعلًا في خطوات في حياته أنت ابتديت تلاحظها، لبعض منكم ابتدى يلاحظ إن في تغيير فعلًا من الشخص ده في حياته هو، عمره ما كان بيعملها. فأنت ممكن تستغرب تتفاجئ إيه ده معقولة إزاي؟ كان عنده مبادئ كده يستحيل يتخلّى عنها، يستحيل حاجات يستحيل يعملها بتلاقيه بيعملها وأنت بتستغرب فعلًا يعني إيه ده؟ طَب إيه سبب التغيير؟ أنت فعلًا لو بالصدفة كده اكتشفت حاجة مثلًا هتستغرب إيه إيه التغيير؟ يا ترى مين سبب التغيير يا ترى؟ بس أنت مش آمم مش مش هيبقى عندك تصديق قوي جدًا، مش هيبقى عندك ثقة كبيرة جدًا إن أنت السبب. مش هيبقى عندك الثقة الرهيبة إن أنت فعلًا اللي غيّرت الإنسان ده. حتى ممكن تقول لنفسك يعني خصوصًا لو في ابتعاد بينك وبين الشخص ده بقى لكم كتير جدًا، فبتقول لأ، يعني الشخص ده أنا عارفه، أنا لمّا كنت معاه أساسًا كان متحجّر، كان متجمد، ف وعارف هو بيقضّي حياته إزاي. فأكيد في الفترة الطويلة جدًا دي اللي فيها انفصال، أكيد الشخص ده عاش حياته ونَط على كل شجرة شوية واللي هو يعني عادي يعني مش فارق معاه، فمش هيبقى عندك التصديق حتى في أي شيء. تعاملاتك أو تفكيرك في الشخص ده فيه حيادية بطريقة غريبة جدًا. آآ لكن أنت خايف على نَفْسك منّه، خايف على نَفْسك من آآ إنه ممكن ييجي يأثّر عليك تاني أو يمتلك أفكارك أو يمتلك طاقتك. خايف إن هو ممكن يكون جنبك وترجع تتصدم تاني. أنت بتحاول تكمّل على اللي أنت فيه، بتحاول تُقف على رجلك بمنتهى القوة، فما عندكش استعداد إن ممكن يكون موجود تاني حتى لو فعلًا حقيقي من جوّاه صادق ليك، فبتقول لأ، هو بيتحوّل في لحظة ما عندهوش ما عندهوش أمان، يعني ما لهوش أمان، ممكن في لحظة يتحوّل، ممكن في لحظة يتغيّر، ممكن في لحظة يتلبس، ممكن ألاقيه بيفكّر في حاجات كتير. الشخص ده أنت عارف إن هو شكّاك، ما بيه مش بيثق في صوابع إيده، حطّك في تجارب كتير جدًا، حتى ما قالكش إن هو حطّك في تجارب، ما قالكش على النتايج أصلًا سايبك كده، كان بيختبرك ويجري، كان بيختبرك ويصمت، كان بيختبرك ويبقى يعني أنت بتستغرب بتقول الشخص ده عايش إزاي. أوقات بتحس إن حياتك شبه حياته جدًا، تحس وعلى فكرة الشخص ده بيشوف إن أنت بتعدّي بحاجات هو عدّى بيها قبل كده. يوميًا في حاجات بتحصل مقدّرة يعني بتثبت له بنسبة 100% إن أنتم شبه بعض أوي. إن كأن رسالة كده من ربنا ليه إنه يكون جنبك مثلًا أو إن هو يدعمك، إن هو يحتويك. فعشان كده هو فعلًا نِفْسه يحتويك، لكن هو مش عارف ياخد الخطوة إزاي، أنا أعملها إزاي طيب، يعني أروح إزاي؟ أنتم متخيلين إن حد طول الوقت كان مدّي لك الوِش الحجري المتحجّر. عارفين الست اللي هي براس مليانة تعابين اللي بتبُص أي حد يبُص في عينيها يقوم متحجّر كده. فالشخص ده دايمًا كان كان مش هو بقى الراس اللي بتعابين، لأ هو الشخص اللي باصص لها،
فكان دايمًا متحجّر كده. فأنت كنت تحس إنه متحجّر في الرَد، متحجّر في تعامله معاك، متحجّر في أسلوبه، متحجّر في مشاعره، في وقته. آآ شايف إن هو ما ادّاش فرصة للعلاقة، شايف إن هو ما ادّاش فرصة لنَفْسه، ما ادّاش فرصة ليك، وكأن لم يكن. فما عندكش استعداد إنّك تجازف، شايف إن دي هتبقى مجازفة جدًا. يعني أنت لو لقيت الشخص ده قدّامك تاني هتحس إن هي مجازفة، مش عارف أنت يعني هتوافق والّا لأ. لكن اللي أنا متأكدة منّه وعلى فكرة كتير جدًا منكم ما يعرفش اللي أنا هاقوله ده، أنت حيادي اتجاه الشخص ده. يعني إيه؟ يعني الشخص ده لو جالك أنت مش هتعمل اللي أنت ممكن تفكّر فيه بسبب خوفك. يعني أنت ممكن مثلًا تحاول تبعد، تحاول تجري، تحاول تهرب، لأ، بالعكس هتكون حيادي. إزاي؟ يعني أنت ممكن تتكلّم مع الشخص ده لكن ما تحاولش إن أنت تدخل في تجربة، ممكن تحاول تشوفه، ممكن تحاول تسمعه، لكن مش هتبقى عايش في قصة علاقة. آمم هتكون واضح وصريح. ممكن تحاول أنت مش هتحاول بأي حاجة، لكن أنت ممكن تشوف محاولات الشخص ده لسبب من الأسباب، اللي هي إيه، اللي هو إيه السبب؟ أنا عايز أشوف آآ اسمها إيه؟ يا الله يا رب أفتكر. إمم، اسمها إيه؟ عجائب الدنيا ال7. الشخص ده يعني اللي هو تصرفات الشخص ده معايا ده من عجائب الدنيا ال7، فأنا عايزة أشوف عجائب الدنيا ال7 ده، بس عندك فضول، اللي هو ورّيني كده. آآ لِف كده طيب. أنت متأكد إن أنت والّا مش أنت؟ في إيه؟ فهيبقى عندك حُب استكشاف، اللي هو آآ عايز تعرف فعلًا، عايز تشوف الشخص ده وهو مختلف عن النظرة اللي هو وراها لك، عايز تشوفه من غير ماسك. فاهمين قصدي إيه؟ فده اللي هيخلّيك عندك حيادية. الحلو في الموضوع إيه؟ الحلو في الموضوع إن آمم، إن أنت بتكون متحكّم مش متحكّم، لإن التحكُّم الإجباري على نَفْسك في حاجة معيّنة مش حلو، ولكن غصب عنّك أنت مش مُنجرف في مشاعرك أو متسرّع أو منبهر. ما عندكش الانبهار ده. ما عندكش، لكن عندك حُب وفضول بجد فعلًا. أنا باقول لكم بدون مبالغة، لمّا أشوف عجائب الدنيا ال7 بقى يعني، ورّيني كده وأنت حُنين. ورّيني كده وأنت يعني آآ حد طيب كده. يعني أنت مش بتطلب، لكن أنت ما بينك وما بين نَفْسك بتشوف الشخص ده كده، فاللي هو أنت بتقول لنَفْسك لأ أكمّل، طَب أشوف. لأ، لأ، دي فرصة كبيرة، أنا إيه اللي يخلّيني آآ أضيّع فرصة زي دي؟ أنا لازم أشوف إيه يعني. فأنت ما بيبقاش عندك تصديق، هو الشخص ده كان كده فعلًا؟ طَب إزاي قدر يلبس قناع القسوة والجبروت، والّا هو لابس دلوقتي قناع الرحمة وهو إيه؟ فيبقى عندك حيرة. لكن في الحقيقة فعلًا هو آآ آآ بيلاقي نَفْسه مسحوب ناحيتك بطريقة رهيبة. آمم متاخد ليك، شايف نَفْسه رايح لك، طاقته كلّها جاية لك، شايف طاقتك موجودة في كل مكان هو بيبقى موجود فيه، عنده مشاعر حُب رهيبة جدًا وعالية أوي اتجاهك. أنا ما أقدرش أجزم إن طاقة الشخص ده يعني تفضل كده، ولكن في الحقيقة هي دي القراءة الحقيقية اللي موجودة، وهو ده فعلًا اللي بيحس بيه. بيقول لنفسه يعني حتى مش لازم علاقة ولا أي حاجة، لكن ما دام أنا خلاص يعني أنا عندي إحساس بنسبة 100% إن أنا أقدر مثلًا أكون مسؤولة عن حماية الشخص ده، أو إن أنا أقدر أحتوي الشخص ده. ما أنا باحتوي ناس كتير، أنا باعمل حاجات كتير جدًا لناس كتير. طب وده لأ ليه؟ ده في ظلم، أنا كده أبقى حد ظالم. أنا ليه كنت خايف منه أنا؟ فبيقعد ما بينه وما بين نفسه كده يحسبها، يقول آمم
يعني ليه؟ يعني ليه أنا أفضل بافكّر كده بطريقة مش عاجباني؟ طَب أنا ليه دلوقتي بافكّر بطريقة مختلفة؟ أنا ليه دلوقتي باقول أنا عايز أحتويه، أنا عايز أكون جنبه، وأنا ليه؟ علشان كإن كإن في divine time، كإن في توقيت إلهي إن الشخص ده يكون جنبك في خلال الفترة اللي جاية، حتى لو أنت ما عندكش استعداد، أو إنك أو أنت مش حاسب لها، يعني أنت مش في حالة انتظار، أنت ما بتستناش الشخص ده، أنت يعني مش متخيل هتبقى بالنسبة لك مفاجأة يعني، اللي هو إيه ده! يعني إيه هو إيه يعني مش فاهم أنت مش هتبقى فاهم يعني، دي خطة جديدة دي والّا إيه؟ لكن دايمًا الشخص ده كان بييجي لك بطرق ملتوية أو طريقة غير مباشرة، المرّة دي هو عايز ييجي لك بشكل direct، عايز ييجي لك بشكل مباشر، عايز ييجي لك بنَفْسه، من الآخر يعني. يعني عايز يشيل القناع ويقول أنا ما دام أنا متأكد من من اللي أنا حاسّه، متأكد من اللي أنا شايفه، إيه المانع من إن أنا أقرّب حتى لو ما لقيتش مسمى للي ممكن يبقى ما بيني وما بينه. آآ في حالة من حالات الابتعاد التام عن الناس زيّك، آآ بحُكم ظروف حياته، هو المفروض إن هو يتواجد مع ناس كتير، ما عندهوش، ولكن قادر على الابتعاد، يعني أنتم عارفين اللي عايز يعمله بيعمله، يعني الهارب ده أي حاجة في أي وقت أنا عايزة أعملها هاعملها، أنا غير مُقيّد. ف فطبيعي قادر حتى لو مُجبر إن هو يتواجد مع ناس، أنا مش عايز، أنا مش عايز أشوف حد، أنا حُر. ليه الموضوع ده؟ لإنه متضايق، متضايق، حاسس إن هو متضايق، حاسس إن هو بجد تعبان. طَب تعبان ليه؟ تعبان بسببك بجد، والموضوع فعلًا تعبه، أنا ليه عملت كده؟ أنا ليه عملت كده طيب؟ وبيقعد يتخيل لو الموضوع مشي بطريقة مختلفة، وساعات بيقول لنفسه لأ كده أفضل. ممكن يكون الشخص ده اللي هو أنت اتعلّم برضه حاجات كتير، ممكن يكون فِهِم حاجات كتير، ممكن في أفكار كتير جدًا، وأفكار بتاخده وأفكار تودّيه طيب الموضوع ده أنت بتحسّه إزاي؟ أنت بييجي على فترات على بالك، تستغرب آآ هو بييجي على بالك ليه؟ آآ وأنا ليه أوقات بافكّر فيه، ولكن لبعضًا منكم، الشخص ده لمّا بييجي على بالك بتفكّر فيه تفكير كويس. طبعًا أنا ما باقولش الكل، ولكن باقول الطاقة الأعلى. بتفكّر فيه تفكير كويس في إيه؟ بالنسبة لك حتى الصمت اللي هو كان فيه، اللي كان مُتعب جدًا واللي بوّظ العلاقة، فهو كان رحمة من ناس كتير، يعني كان أرحم من ناس كتير جدًا، ممكن تبقى مش معنى كده إن الشخص ده حتى لو جالك يفضل في حالة الصمت ده خلاص، مش هيدمّر اللي ما بينه وما بينك، ده هيخلّيك يستحيل حتى تكلّمه صديق أو أي حاجة، يستحيل. فطبعًا عمره ما هيبقى صح يعني. وهو عمره ما هياخد وضع الsilent ده، عمره ما هياخد وضع الصمت ده تاني، ولكن خلاص أنا حاسس إن أنا عندي إحساس عالي أوي، عندي إحساس وطاقة عالية جدًا إن أنا أكون جنب الشخص ده، فأنا عايز أكون جنبه، واللي يحصل يحصل. هو أنا بيهمني؟ هو أنا بيفرق معايا حاجة؟ اشمعنى أنا خايف من ده؟ وبعدين في تفكير بقى بييجي للشخص ده، اللي هو عارفين الego، دايمًا بنقول الشخص ده لمّا بيفكّر بالego بيكون عالي جدًا عنده، فبيبدأ يتصرّف غلط. سبحانك يا الله! لأول مرّة الego اللي بيبقى موجود مع الشخص ده بيخلّيه يتصرّف صح. إزاي؟ إزاي؟ إزاي يا ملاك يعني الego اللي مع الشخص ده يخلّيه يفكّر لأول مرّة صح؟ هاقول لكم، الego اللي عنده
دايمًا بيحسّسه بالعظمة، يحسّسه إن أنا لا أنا ما أقدرش أعمل كذا، لا أنا مش عارف إيه، وهكذا زي ما إحنا عارفين. لكن المرّة دي تخيّلوا اللي بيحصل معاه اللي هو أنا خايف ليه؟ هو أنا باخاف من حاجة؟ هو أنا أصلًا في حاجة بتفرق معايا؟ هو أنا وأنا لا، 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 لأ، خايف إن أنا أروح للشخص ده، أنا خايف من رَد فعله؟ لأ، فده إيجو، لكن بيخلّيه يعمل الصح. فهمتوني إزاي؟ فبيخلّيه فعلًا ياخد خطوة تجاهك حقيقي على أرض الواقع، بيخلّيه ييجي لك الشخص ده ذكي جدًا، جدًا، يعني اللي هو إيه، ثواني آآ هيعرف يدخل لك. على فكرة أنت مش مرتّب حاجة، أنت بتتفاجأ كده بإن الشخص ده قدّامك آآ ف ما بتبقاش على فكرة مستني دعم، ما بتبقاش مستني شخص، ما بتبقاش مستني حد، ما بتبقاش أنت مش موجود أصلًا يعني. فبالنسبة لك عادي أنت ممكن تشوفه كده وتمشي. آآ تأكد إن هو عارف أنت في إيه، تأكد عارف حاسس بطاقتك، فحتى لو أنت عملت كده فبذكائه هيعرف يوصل لك أو هيعرف يكلمك، هيبقى في نقاش، في حوار ما بينك وما بينه. ولكن ويقول بقى الدنيا تمشي زي ما هي يعني، ما أنا مش هاقعد أرتّب وأنا زي ما قُلت يعني الego لأول مرّة هيخلّيه يتصرّف بطريقة فعلًا صحيحة. لكن عارفين الجميل أوي في الموضوع إن أنت بتبقى في عالم تاني خالص، أنت عندك استشفاء عالي جدًا، عندك كإنّك موجود في عالم آخر، عالم تاني غير الحقيقي، العالم اللي أنت فيه. ساعات بتحس إن أنت بتفصل من العالم اللي أنت فيه، مش نوع من أنواع الخوف أو بتفصل تمامًا، لكن أنت ما عندكش تركيز أصلًا في الواقع بتاعك، ده لإن عندك استشفاء. ف فتخيّل وجود الشخص ده جنبك في الوقت ده اللي أنت حاسس فعلًا بيه بإن أنت بتعدّي بحالة استشفاء آمم عالية جدًا. ف ما بيبقاش آآ ما بيبقاش عندك بقى التساؤلات آآ اللي هو الشخص ده بيبقى في البداية، لكن بعد كده أنت بترجع للعالم بتاعك تاني. أنت بتطلع شوية كده وبعدين بترجع للعالم بتاعك تاني. آآ فبتبقى موجود في حتّة كده دايمًا الشخص ده بيبقى مسحوب اتجاهك منجذب ليك، شايف طاقتك بتلمع أوي متألقة الفترة دي، برغم إن هو شايف إن أنت ممكن تكون مش قد كده طاقيًا يعني، ولكن سبحان الله شايف طاقتك مزدهرة، فده معناه إيه؟ إن فعلًا هالتك مزدهرة. ممكن البعض يكون حاسس بكده، البعض الآخر لأ. اللي حاسس بكده فعلًا خلاص تمام. اللي مش حاسس هيبدأ يشوف فعلًا في خلال الفترة اللي جاية طاقته قد إيه فعلًا متألقة، فيها ازدهار. تبدأ تحس إن أنت مرتاح، في حالة ارتياح. كل المطاردين سواء هنا أو على ملاك twin flame عندهم حالة تخلّي غير طبيعية بمنتهى آآ ال الثبات، ما عندكش تأنيب ضمير، ما عندكش أفكار سلبية، ما عندكش كلمة ليه، ما عندكش أي حاجة خالص سيئة بتفكّر فيها، ما بقيتش بتفكّر في حاجات تعبتك. أنت بجد يعني في التوقيت ده لإن عندك استشفاء، فأنت ممكن تكون تعبان ولكن تعبك ده بسبب استشفائك العالي. آآ ولإن هو حاسس بكده، فشايف إن ده الوقت المناسب اللي المفروض فعلًا يكون جنبك فيه بدون خوف، بما إن هو شخص قوي، وبما إن هو دايمًا شايف نَفْسه كده، فعيب عليه، يعني ده كلام ده بيقوله لنَفْسه، إن هو يخاف يقرّب منّك. بالعكس هو شايف إن هو ظلمك في حُكمه عليك إن أنت ممكن تخوّف. اتضايق إن هو ممكن يكون انساق في يوم من الأيام ورا كلام ناس
كان كلامها غلط، ناس كانت مش بتنصحه ولكن كانت بتأزِّم العلاقة ما بينك وما بينه. الموضوع ده مخلّيه يعني أنا ليه سمعت، ليه مشيت وراهم وكلام الناس، طَب ماذا لو يعني كلامهم فعلًا كان صح؟ لكن الحالة اللي هو بيشوفك بيها بيقول لأ، أكيد كلامهم كان غلط، أكيد كان في حاجة بينهم وبين الشخص ده أنا ما كنتش أعرفها. فهو اتغَش فعلًا في ناس كتير أوي. على فكرة الفترة اللي عدِّت دي حصلت له أنواع من أنواع الاكتشافات اللي تعبته فعلًا، الناس اللي بدأت تنكشف قدّامه، بدأت تظهر قدّامه بالأقنعة سقطت، وفعلًا نزلت كلّها الناس المصلحجية، الناس اللي كانت ليها مصلحة فقط، اللي موجودة جنبه. دايمًا شايف كل ما الوقت يعدّي ما بين فترة والتانية بيشوف إن أنت شخص فعلًا قد إيه أنت شخص نضيف، قد إيه أنت شخص ما كانش عندك أي غايات، ما كانش عندك أي أهداف، ما كانش عندك أي يعني تفكير سيء. فبيقول لنفسه هو أنا ليه يعني الناس اللي فعلًا كويسة، الناس وبعدين الفكرة في إيه، الفكرة إن الشخص ده بيحس من ناحيتك بمشاعر قوية جدًا، يعني مش بس تفكير إن هو حاسس من المسؤولية اتجاهك أو عايز يحتويك، لأ، ما هو أساسًا ده بسبب المشاعر الحب اللي موجودة جوّاه. يمكن دي أكتر حاجة كانت تاعباه وبتحسسه بالضعف، لإن هو دايمًا بيشوف إن الحب ضعف، أنا ما ينفعش أبيّن ضعفي لحد. فهو دلوقتي بيفكّر ليه ده اسمه ضعف، يعني هو دلوقتي بيفكّر بطريقة مختلفة، اللي بيخاف من شيء فهو شخص ضعيف. بما إن أنا دايمًا باقول لنفسي إن أنا قوي وإن أنا كذا، فأنا إيه اللي يخوّفني يعني؟ هو أنا يعني أنا من الآخر هو شايف إن هو حافظ على نفسه زيادة عن اللزوم لدرجة إنه داس عليك من غير ما ياخد باله، فهمتوني إزاي؟ فالموضوع ده هو اللي مخلّيه بيفكّر بشكل كبير جدًا إن هو يحاول يحتويك الفترة دي، على الأقل، على الأقل علشان أنت فعلًا عدّيت بحاجات كتير هو عدّى بيها قبل كده، فما حدّش يقدر يفهمها غيره. كإنه قاري اللي جواك، كإنه بيقول أنا عارف، أنا كان جوايا التساؤلات دي، أنا كان جوايا الإحساس ده، أنا كان جوايا قبل كده أنا مرّيت بده، أنا حسّيت بده، فأنا عارف كويس أوي إن أنا آآ إن هو مش هيعرف يعبّر، مش عايز إيه بالضبط، إيه اللي محتاجه دلوقتي عشان فعلًا يبقى كويس، إيه هو شايف إيه الحاجة اللي هو يقدر شايف الحاجة اللي أنت فعلًا محتاجها أو اللي المفروض تكون موجودة دلوقتي في حياتك، هو كان عايش في ده، فحاسس إن هو قادر إن هو يقدّم لك ده، تمام؟ وباقول تاني لأعلى طاقة، أعلى طاقة هي اللي أنا باقولها، عارفة كتير جدًا إن في ناس كتير منكم هتقولوا ده! إزاي يعني؟ الشخص ده عمره ما كان حنيّن علينا، عمره ما فكّر فينا، عمرنا ما شُفنا منّه حاجة تبيّن ده ولا تدُل على ده، لكن اللي أنا عايزة أقوله لكم فعلًا آآ سواء أنتم عارفين أو لأ، الشخص ده ما بطّلش يراقبك. ما بطّلش يتفقّدك ما بين فترة للتانية، ما بطّلش يفكّر فيك، أحيانًا كتير بيتعب معنويًا بسببك، ويحاول يتخطّى وهكذا، ولكن بما إنه شاف الموضوع مكمّل معاه، فحابب يكمّل الموضوع وزي ما تيجي، تيجي. لأول مرّة بيفكّر بالطريقة دي، لإنه عنده إحساس بالإطمئنان والأمان من ناحيتك بشكل غريب، يعني حاسس إن هو متطمّن أوي. ودي أكتر حاجة كان هو مفتقدها، فبما إنه بدأ يشعر بالأمان أو حاسس إن هو متطمن، مرتاح، فخلاص أنا ما دام مرتاح أنا دايمًا باثق في إحساسي، أنا دايمًا إحساسي بيكون صح، وأنتم عارفين طبعًا تفكير الشخص ده، فهو شايف إن ده التوقيت الأنسب والأفضل إن هو يتواجد جنبك، أو على الأقل يساعدك. آآ باختصار دي طاقة الهارب التاني، معلش إن أنا يعني مش في أفضل قوة يعني وأنا باقول الطاقة، بس على قد ما أقدر حاولت. باحبكم كتير، يا ريت اللي ما اشتركش في القناة يشترك واللي ما عملش لايك يعمل لايك. تصبحوا على ألف خير، باحبكم كتير، سلام.